خويا وهبي اكبر خواف. فقستينا في هذا الماتش وهبي، فقستينا. ما ماتش وهبي زاير من البيت، ما شفنا والو. عجل، دور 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 دور. هذا ماتش اللي عجبو هاد الكره بحال هكا راه ما يدير والو. اللي عجباتو هاد الماتش بحال هكا ضد اسكتلندا، داك التعجان ودق دق دق، راه ما خلاوك دير دق دق دق، خلاوك لا شيء، ما تربح لا شيء من ديك اللعب ديال دق دق دق. تعجن فيها، سير ال poteau، تكون عندك الفعالية. اي واحد دابا نسى عليا العاطفة، المنتخب المغربي، لا راه كتهضر، لا راه انت cible. فكر بالعقل اخوتي اللي كيتفرج، نساو الانتماء، دابا نهضروا بالعقل. واش هذا لعب؟ هذا راه الفقصه. الماتش ديال البرازيل احسن بكثير من هذا الماتش. بوعدي ما شفناهش في هذا الماتش، غبروه ما بقاش كيبان. العيناوي بوحدو اللي كيتقاتل في 90 دقيقة كاملة، ورجل المباراة اللي يتقاتل. الحاجة الوحيدة اللي شفناها في هذا الماتش زوينة هو داك البيت، ال passe ديال ابراهيم دياز والبيت ديال السيباري اللي تبارك الله عليه. الشيء الاخر كامل zéro، تعجان تعجان تعجان، صافي بقينا شادين كنعجنو فيها. شي خمسة الكواري جاونا في première mi-temps، كنا شادين الماتش باش نقتلو الماتش، سكناهم واحد الكرة في ال deuxième mi-temps. ابراهيم دياز اخويا قستيني في هاد الماتش. ابراهيم دياز من غير ال assist اللي عطيتي للسيباري فقستيني، مقتول. من غير ال assist مقتول اخويا السيباري. واش ما قعدت تعطي السيباري البيت؟ ديك كنا نقتلو الماتش في الدقيقة 65 ونلعبو شادين السوم ضاحكين ونبقاو مرتاحين وكلشي فرحان، وطلعوا شي contre نقدروا نزيدو من الثالث ولاعبين مرتاحين وكلشي ضاحك وناشطو، حتى تلعب مرتاح. هما يتزاد عليهم الضغط، انت باغي تقلب تعجن تيه اخويا. فقستيني ابراهيم دياز. وداك ديوب شد هذاك عند النزار، الحكم ما عطاش حمراء في البداية ديال الماتش، شدو. لا شادو خويا، شادو خويا بديك الشدة وكان غادي جهة ال poteau. قصونا كثرة التعجان، تك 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 بدون فعالية، ما كايناش الفعالية. مدرب وهبي خواف، ما قادرش يمشي ال poteau. ما بين لي في هذا الماتش انه ضد الخصوم المتكتله ما عندوش حلول، ما كاينينش، ما عندوش حلول، ما عندوش حلول. سدوا علينا اسكتلندا، داروا ماتش كبير، فرقه صعيب تماركي عليها، سدوا علينا سده وحده. من غير داك البيت كنا نتعذبو، كنا نخرجو تعادل ولا نخسرو. قلت لكم هذا ماتش فخ، وكنت عارفو بلي اصعب من مباراة البرازيل، راه ما ماتش ما والو. راجعوا نفسكم، سير اخويا وهبي تفرج، عاود تفرج في الماتش، راك ما درتي والو، ما كاينش حلول هجومية. première mi-temps كنا واكلين وشادينو 45 دقيقة ما تفنفنوش، داخلين خايفين منا اكثر من القياس. ماركيتي بيت في الدقيقة واحد، سير سير زيد زيدهم بيكي عليهم، تبقيتي كتعجن في كورة. قلنا ماشي مشكل، deuxième mi-temps يدخلوا ب moral طالع رابحين، وخويا داخل رابح، سير بيكي عليهم زيد تاني ولعب مرتاح. تغييرات عطلتيهم، ديك اوناحي كثرة التعجان فقسيني انت وابراهيم دياز، فقسوني اليوم ابراهيم دياز وناحي فقصة وخلاهم اصاحبي، خلاهم لاعبين. من دخل شمس الدين الطالبي والمربط عاد شفنا المغرب تحركوا ولاو كيمشيو direct لل poteau. خويا راه فقصوني في هذا الماتش اقسم بالله. الا فقص اي واحد دابا تفرج يقول لك خلعونا وفقصونا. مدرب وهبي راجع الاوراق ديالك وجدها، باقي لك الماتش الجاي ضد هايتي ان شاء الله لا تاهلنا. لعب على الفعالية، خدم على الفعالية، ال poteau تمشي ال poteau، خدم انك ملي تلعب ضد خصوم تكتل ترجع للوراء، كيفاش تهرس داك التكتل. خدم على افكار تكتيكية وسط الماتش، خدم على نقاط القوة ونقاط الضعف ديالك، خدم مع الدراري انهم يمشيو قدام ما يبقاوش يعجنوا فيها تما. راه فقصوني بالتعجين وكثرة تك تك تك، اولي اولي مشاو مع الجمهور. داك الجمهور في امريكا راه جاي شاد السوق، ماشي في الجمهور ديال كازا والرباط ومارش. خوت نتمنى تكونوا فهمتوني، خليو لي les commentaires والاراء ديالكم. خوت راه كنهضر بواحد كاينه واحد نسبه ديال 30% ديال الفرحة اننا ربحنا. ضمننا بواحد النسبة كبيرة التأهل، ولكن 70% ديال الفقصة من هاد الأداء اللي شفناه باهت اليوم. كانت القتالية من مزراوي، من العيناوي ومن شادي رياض. هادو ثلاثة. حكيمي من ورا ال plan اللي طرا ليه ديال المحاكمة خرج داك القرار كاين وما كاينش في الماتش، الله يحسن العوان. ديوب اخويا شي نهار تسكت لينا القلب، مبقيتش كنتيق فيك. ما كيعرفش يلعب برجليه، بعض المرات متهور، mais ما عندناش بديل. وناحي اخويا كثر التعجال، ملي كتبغي تلعب زوين راه كتلعب، ولكن في كثر التعجال. ابراهيم دياز اخويا راك ماشي ميسي، راك ماشي ميسي، لعبها عادي، لعبها كابراهيم دياز. باغي بزاف تكون بحال ميسي بزاف عليك ميسي، لعبها عادي، طق ضريبة، لعب الساهل. جات الكرة قتلو بها مات السيباري ديز معاك البيت الثاني ساهل، طيط طيط مع poteau، دقيقة 65 عطية غنساليو معاه صافي سالا الماتش. هما يحطو يديهم ويخليونا نبقاو ندورو ديك الساعة دار ما تعشاهم في الكورة. واش ترابح غير بواحد راه مش هما كيلعبو الطويل. ماشي ديك الكرة الأخرى اللي حيدها شادي رياض، كون ما حيدهاش ولينا شادين يدينا كانت تمشي لنا 3 points. هادشي بزاف اخوتي. انا كنتمنى المدرب وهبي ما يبقاش خواف، ماركيتي الاول سير piquer وزيد الثاني، وعاد بدا تلعب بافكار تكتيكية وحاول تماركي ال maximum. و كثر التعجان تحيد اخوتي، طق طق طق، وما تبقاوش تركبوا فينا هاد الفقصه وهاد الخلعة بحال اليوم. كان هذا هو la vidéo ديال اليوم على المنتخب الوطني، الماتش ديال اليوم خوت. كان يلا سالا الماتش دابا كنهضر العفوية. تحياتي لكم، شكرا، تسناونا في فيديو جديد. Peace.